أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نتلاقوا في الدرس الثاني لتعلم الفرنسية للمبتدئين. وقبل ما ندخلوا في الدرس ماذا بينا نديروا مراجعة يعني قصيرة بالنسبة للحروف اللي شفناهم المرة اللي فاتت. إذا المرة اللي فاتت شفنا 4 حروف، شفنا الأ، نعاودوهم الأ A en cursive, A majuscule du cahier. شفنا I toujours du livre, I du cahier minuscule ou I majuscule. شفنا M minuscule du cahier et M majuscule. Et enfin N minuscule du cahier et N minuscule du majuscule du cahier, pardon. إذا هادو 4 نعاودو درنا A I M و N. وشفنا كيفاش نركبو الم مع الأ يعطينا ما، الم مع إي يعطينا مي، الن مع أ يعطينا ني نا، والن مع إي يعطينا ني. اليوم نروحو 4 حروف واحد أخرين. نبداو دائما بالحركات، صافي دير لي فوايال. رايحين نشوفوا زوج حركات متقاربين ولكن كل وحده عندها نطق. نبداو بالاو، او du livre, du livre, minuscule du cahier, majuscule du cahier. دائما الحركات ينطقوهم يخرجوا مخارج الحروف هادو يخرجوا من يعني من الحنجره، من لاكورج، نحسوا دائما donc du livre, du livre minuscule, minuscule du cahier, majuscule du cahier. كيفاش نكتبوهم؟ دائما طريقه الكتابه نستعملوا الخطوط الخضراء لي زانترلين ولا لي كور. اذا كيفاش شحال يدي الاو من خط اخضر ولا من كور، الاو كيما الا كيما الاي كيما الم كيما الن يدو ان سول كور. اذا ها هو الاو وعندنا الاو ماجيسكول او ماجيسكول، ما نخرجوهمش على اطار هاد الخطوط. اذا هذا هو الاو، هذا نسموه او. كاين واحد اخر اللي ما كاينش في الالفابي، يعني هذا اضافه، علاش؟ باش نعطوك حريه اكبر لحركه الكلمات، واللي هو حرف اي. عندنا اي وعندنا اي دو كايي، والاي جينيرالمون هنايا ماهيش هذا بين قوسين. كاين او هذا ماجيسكول، اي هذا تقريبا كي نكتبوا اي كول ولا نكتبوا اي بصح ما نديروش هاد لاكسون، هاد الشرطه اللي راكم تشوفوها هنايا. اذا الاي هذا هو اي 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 اي. لابوش تاعنا الفم تاعنا شويه نفتحوه جيدا، ودائما الحرف يخرج من الحنجره، من لاكورج. اي واحد كي تعيطوا لها تقولها اي هذا هو اي. دونك كاين الاو كون نمسحوه هكا نقلعو يكون او، ولكن لو كان نديروا له الشرطه يولي اي. دونك هذا الحرف الثاني اللي يساعدنا في الحركه تاع الكلمات. نروحوا الان لي دو كونسون تاع اليوم رايحين نشوفوا دو du livre, deux du cahier minuscule et deux du cahier majuscule. نعاودو دو ولا د، انا نفضل د du cahier minuscule
والد دو كايي ماجيسكول. كيفاش نكتبوهم؟ هنا يختلفوا على الأ والإي والم والن والأو والإي. tout à l'heure ما وريتكمش بلي الأو يدي قلنا يدي ان سول كور، والاي كذلك ان سول كور. بالنسبه للدو لا، يدي دو كور. نطلعوه هنا، نحبسو عند الحرف الخط الثاني دو، نعاودو فوالا. بالنسبه للدو ماجيسكول توجور لي ماجيسكول يدو 3 كور دو، فوالا. هذا هو الدو. دونك د د د du livre، د du livre، د minuscule و د ماجيسكول. د د د هنا ما نخرجوش من الحنجره، ماهوش حركه. سي اون كونسون، سي اون كونسون، عيطوا لها كونسون كيما الم والن ونزيدو الد. لحد الان انا في 3 نتاع الحروف لي لاتر اللي نسموهم دي كونسون، دي كونسون. دونك م والن وزدنا اليوم الد. دونك نعاودو د د du livre، د du cahier minuscule و د du cahier majuscule. وهنايا الكتابة يدي زوج خطوط خضراء، ça veut dire 2 كور، ماشي كيما الأ شوفوا هنا تحبس هنا، ولكن الدو تطلع حتى الدوزيام كور. والماجيسكول بيان سور يدو 3. نمرو للحرف الرابع. الحرف الرابع مع الدو هو الت، الت ت ت ت. نكتبو هنايا عندنا ت دو ليفر، ت دو ليفر، ت دو كايي، ت ت ت. كنقولو تراب، ت ت. تانينا، تانينا، ت. وعندنا ت ولا ت ماجيسكول. دونك ت دو ليفر، ت دو ليفر، ت minuscule et ت majuscule. الآن رايحين نشوفو كيفاش نكتبوهم. دايما في الخطوط، عفوا هنا نكتبو الخط نديروه بالأخضر اللي هما لي زانترلين ولا لي كور. دونك بروميي كور، دوزيام كور اي تروازيام كور. كيفاش نكتبو ت كيما د، الت كيما د تدي 2 كور، و ت تدي 2 كور. ت ماجيسكول تدي 3 كور، ت ماجيسكول تدي 3 كور. دونك فوالا ت. نعاودو الت الت ت ت. الآن نمرو للمونتاج سيلابيك، يعني تركيب أجزاء الكلمة. أنا تعلمت لحد الآن راه عندي عفوا عندي 4 حروف تاع الحركات. عندي الأ، عندي الإي، عندي الأو، وعندي الإي. إذن واليوم قلنا تعلمنا الد والت. رايحة نركب هادو ونركب دي سيلاب، سيلاب. دونك من هذه ندير دا ونكتب تحت دو دا دو كايي، ندير دي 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 l'écriture du cahier cursive، دو مع هذه دو مي تكون وحدها سي د، بصح من تزيد معها الاو تولي دو. دونك ونكتب l'écriture du cahier دو. نروح للتروازيام سيلاب دي، باردون دي، عفوا دي، فوالا. وهنا دي. إذا نعاودو كي نلصقو والأ مع الد تعطينا دا، كي نلصقو الإي مع الد تعطيني دي، كي نلصق الأو مع الأو تعطينا دو، وكي نلصق الإي مع الد تعطيني دي. نعاودو دا دي دو دي، دا دي
2 T. سي بون. نروحو درك للت. نفس الشيء بالنسبة للت. ت عندي تا تي te T. L'écriture du cahier. Ta ti te T. إذن الأ مع ت تعطيني تا، الإي مع ت تعطيني تي، الأو مع ت تعطيني ت، الإي مع ت تعطيني تي. نعاودو نقراو مع بعض. تا تي te تي. جو ريبيت. تا هنايا تا تي te تي. دوك لو كان مثلا التمرين بسيط نعطيكم نفكروا وركبوا لي دا مع ت، دا مع ت. درنا دا ودرنا ت، غادي نركبوهم مع بعض باش يعطونا كلمة. رايحين نديرو كلمة اليوم. دونك نعطو نقول لكم دا ت. نعطيكم مهلة للتفكير 30 ثانية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. إذا دا ت. شوفوا روحكم إذا درتوها صحيح ولا لا. إذا دا هدا ونزيد الت. هاني ركبت كلمة اللي هي التاريخ. دا ت. كي نكتبها ليكريتور دو كايي نلصق، لازم نلصق دا ت. فوالا. دا ها السيلاب الأولى ت، دا ت ها السيلاب الزوجة. نقول لكم الآن نعطيكم برهة ميدي. ميدي درنا المي المرة اللي فاتت، ديروا معاها دي. ميدي ميدي. نعطيكم برهة نكتبوها الآن ميدي. برافو. دونك ميدي. إذن رانا نعرفو نركبو لحد الآن بالحروف اللي قريناهم. قرينا م والن والأ والإي والأو والإي والد والت. إذا نقدر بهادو نركب كلمات قصيرة جدا. احنا نبدو بالبداية، ما نروحوش مباشرة الكلمات الصعبة، احنا نبدو بحاجة أسهل وسهلة. إذا مي دي. ونقول لكم كتبوا لي دوك دا م دا م دا م. صحيح الأو رانا نعرفوه، الم نعرفها، لصق م لصق م. دونك كي تجي سهلة. عندي دا درنا دا م نعرفها باش تولي م. شنو نزيد لها؟ نزيد لها أو وتولي دا م دا م دا م. إذا هنا حاولوا بهاد الحروف اللي قريناهم اليوم. دونك لحد الآن نعاودو نديرو مع بعض. قلنا لحد الآن شحال من حرف رانا قرينا؟ لا إي أو إي. هادو حركات لي فوايال. لي فوايال هادو اللي يحركوا لي فوايال. ولي كونسون قرينا م ن د ات. إذا هنا نتوما كتمرين خدموا بهادو، يعني ماني ولا مي. هاهي مي دي تديروا غير منا تخدموا بهادو اللي درناهم اليوم كتمرين باش يعني تمرين دونترينمون. سي ان اكزرسيس دونترينمون باش تتعودوا شويه تركبوا الحروف على شكل سيلاب، يعني جزء من الكلمه. اذا ان شاء الله يكون هذا الدرس فاتكم،
ونقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في الدرس القادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.